الدراري مساكن اللي كيقراو ويوليو في حاجه اخرى. البنيته من عامين مشات مع خالها اسهد المنكر كونوا معنا. La violence sexuelle à l'égard des enfants au Maroc, est-ce que c'est un sujet récent? Est-ce que c'est un sujet ancien? Est-ce que ça veut dire qu'il y en a plus? Est-ce que ça veut dire que le phénomène augmente? Est-ce que ça veut dire que les enfants ont plus de possibilités de signaler? الاعتداء ضد الأطفال هو اعتداء جسدي أو جنسي أو سوء معاملة أو إهمال يتعرض له الطفل، ويشكل العنف الجنسي ضد الأطفال انتهاكا جسيما لحقوق الطفل، ومع ذلك فهو يمثل أيضا واقعا عالميا في كافة البلدان وبين جميع الفئات الاجتماعية. هو يأخذ شكل الاعتداء الجنسي أو الاغتصاب أو التحرش الجنسي، الاستغلال في الدعارة أو المواد الإباحية. أعتقد بأن تتعلق بالأوساط التي تتميز بنوع من الاكتظاظ في السكن، بالخصوص مثلا في الأحياء الشعبية، وهذا معروف جدا أن العنف الجنسي ضد الأطفال معروف في الأحياء الشعبية، لأن عملية الاكتظاظ لا تمكن من رصد أو ضبط المجال الحضاري الذي يعيش فيها هؤلاء الأطفال. معروف جدا كما قلت في الإحياء نوع من العنف المنظم ضد الأطفال، لأن آلية المراقبة يعني ضعيفة جدا. أنا الاسم ديالي من السكين، توصل العطلة تمشي عند العائلة ديالي، مشينا في بحال هكا والعائلة ديالي عرفتني على واحد العائلة واحدة أخرى، سافرنا عندهم، مشينا تما مع العائلة ديالي فيها الناس كبار والبنات كبار ما تنتفاهمش معاهم، واخا هما تيحترموني وأنا تنحترمهم عادي. تعرفت على شي بنات تمايا بقينا تنهضرو وتنتفاهمو، بقينا تنخرجو تنمشيو للبحر بزاف ديال الحوايج. من واحد النهار طلبوني بزاف كيصروا عليا نمشي للبيت معاهم بزاف. انا المهم النوبه الاولى ما تنبغيش والثانيه ما تنبغيش، ونفس القصه تتعاود ما تنبغيش، وديما تيصروا عليا اني نمشي معاهم. واحد النهار قلتها لخالتي ومشيت معاهم، قالت لي واخا سير. مشينا بحال هكا بقينا جالسين حتى شي 2 ديال الليل، بقينا جالسين. وصلت وقيته ديال النعاس وهما دخلوا للبيت، قالنا حيت البيت ديالهم هما فيه غير ناموسيه وحده. دخلنا بحال هكا جلسنا، مي وصلت واحد الوقيته حيت انا مولفاش الفراش ديالهم، بقيت نتقلب بحال هكا توصل شي 3:30 ديال الليل، تسمع الباب تيتحل، ملي تسمع الباب قلت صافي راني شي مشكله، راه غير حيت دارهم ما يمكنش انا نتحكم في الدار. تحل وانا نمشي تحلنا شي سوقي، انا غادي نعس شويه تديني الغمضه بحال هكايا، صافي تنفيق تلقى واحد الراجل حدايا. قلت واقيلا شي خوهم ولا شي جارهم، حيت انا ما تنش ندخل لدارهم بزاف مره. مي بقى يقرب حدايا بحال هكايا، قلت صافي ما قلت واقيلا ظلام ما شافنيش او شي حاجه بحال هكا. بقى يقرب بحال هكا، صافي قلت وانا نقول له راني بنت، نقول له انا راني بنت هو بحال قاصد او راه ناوي او شي حاجه. بقيت نقول له لا، بقيت تنين وكنشد ليا فمي بزاف ديال الحوايج، شريت ليا التيشيرت ديالي ديال الناس، وحنا حيت انا ما صحابنيش انا واخوهم او شي واحد من العائله تيجيهم حيت نعس شورت عادي وضوني كيما تنعس. مي هو استغل ديك اللحظه كي كنت نعس انا وعيت ما نغوت نسمع، في الاخر اكتشفت ان راه دوك اللي قالوا راه ماشي صحابات ولا اتفاق، وبكيت وندمت وبقيت تما الليل كامل وانا في الحاله اش نقول لك، وبقيت ليل كامل وانا هو تيمارس عليا ديك وتضربني بزاف ديال الحوايج. عرفتي ما كنتفكر ديك اللحظه كان شديت يا. المهم بقيت تما حتى الصباح، ومع مولي قلت له نغير فيلاج بقيت نسالى فيه. وصلت الوقيته مشيت لدارنا، مشيت للدار ديال العائله، بقيت تما عادي. مي ما كمل، وليت واحد اخر لواحد الدرجه ما غاديش. الاستغلال الجنسي ولا الاغتصاب ديال الاطفال، هذوك الاطفال كتكون عندهم في غالب الحالات اللي كتكون واحد الثقه ما بين الشخص اللي غادي يستغلهم جنسيا
ولا في الحالات ديال الاغتصاب من غير بعض الحالات اللي كتكون بالعنف واللي كتكون اللقاء بالصدفه وكتكون ظروف معينه هي اللي كتساهم في انه يكون داك الاغتصاب. الحاله ديال سكينه انهم كانوا في البحر، كان تقارب ديال هذوك الناس اللي اغتصبت من طرفهم واللي هي ما كتعرفش بالضبط شكون اللي اغتصبها، وكان الحاح من طرفهم انها تمشي لعندهم وتبات معاهم، وهذا ملي مشات تعرضت للاغتصاب. تشير الأدلة إلى أن العنف الجنسي يمكن أن تكون له عواقب خطيرة قصيرة أو طويلة الأجل، وتأثيرات بدنية ونفسية واجتماعية، ليس فقط بالنسبة للبنات الذي بلغ عددهن 81,029 أي 70% من ضحايا العنف الجنسي أو الأولاد، ولكن أيضا لأسرهم ومجتمعاتهم. ويعتبر زواج القاصرات الذي بلغ عدده 35,152 نوع من أنواع العنف الجنسي ضد الأطفال، الذي أثبتت الدراسات المسجلة سنة 2013 أن السجل ارتفع بنسبة 92% مقارنة مع سنة 2004 الذي لم يكن يتعدى 18,341. العلاج ديالها من أجل أولا الوقاية، وثانيا الحماية، وثالثا معاقبة يعني المفتعلين اللي مرتكبين هاد الجرائم الكبيرة اللي ما خصناش نسامحوا معها نهائيا، وما خصناش نعتبروها أنها واحد دري يكبر وينسى وداكشي كله. هذاكشي كله ما كاينش منه، هذا كلشي كله كيشكل واحد الخطر كبير على الاستقرار ديال الطفل وعلى المستقبل ديال الطفل، ولا بد انه تكون سياسات عموميه صارمه من اجل جعل الحد لهذه الظاهره اللي هي كتهلك ولادنا، واللي هي يعني من افظع الجرائم اللي يمكن يرتكبها الواحد ضد الانسان. سميتي ايوب، عندي 23 عام، كنقرا في لافاك. انا باقي كنعقل، كانت عندي 11 عام، كنت كنقرا في الصف السادس ابتدائي. كان عندنا واحد المدرب ديال الكره، كنا كنخرجوا من المدرسه كنترينيو وكنلعبوا كره مع السبت ولا الحد. واحد النهار كنا كنلعبوا كره مع 5 د العشيه، لونطريمون كنا كنديروا لونطريمون مع 5 د العشيه، وكنحس بان داك المدرب تقرب مني، كيبقى يقاصني، كيبغي يهضر معايا، تنحس به كيميزني على الدراري الاخرين اللي كيلعبوا معنا في الكره. كان داك الاحساس في الاول كنحس بشي حاجه، ولكن كنقول راه عادي، ممكن يكون عادي. صافي واحد كطيح الشتا ووقفنا لونطريمون، قلنا بلا ما تكملوا. وكانت عنده واحد السله كبير كيدير فيها الشباكي ديال لي بواط والكواري، ويقول لي واخا تهز معايا هاد الشبكه للدار. قلت ليه صافي واخا. ديت معاه ديك الشبكه للدار، حطيتها لي حدا باب الدار ديالهم، وقلت لي انا غنمشي. قال لي لا بلاتي حتى ندخلو. قلت لي لا انا غادي نمشي. قال لي غير دخل معايا غير الشباكه للدار. قلت لي واخا. حل الباب، دخل الباب ديال الزنقه، وين دخلنا سدو بالساروت. حسيت بشي حاجه وقلت ماشي مشكل. شويه يحل باب الدار ودخلاني، تا هو سدو بالساروت. قلت لي صافي انا غنمشي. ويقول لي لا بلاتي نعطيك تشوف واحد كتمات جداد جبتهم لكم باش تقيسهم. قلت لي صافي خليت نقيسهم مع الدراري. قال لي لا غير قيسهم. حيدت التيشيرت وبقيت عريان من الفوق، لبست ديك التيشيرت اللي عطاني، ويقول لي قيس الشورت. قلت له لا صافي خليته من بعد تنقيسو مع الدراري، راه عجبني. قال لي لا غير قيسو. وانا كنت مع كلبت، كنت لابس كولون وفوق من الشورت. حيدت الشورت ولبست الشورت. قال لي لا حيدت الكولون. قلت له لا صافي بلاش. قال لي لا غير حيد الكولون. قلت له صافي بلاش. هو يقول لي من بقى كيدخل ويخرج في الهضره. قلت لي صافي واخا انا نحيد الكولون. حيدت الكولون ويقول لي هبط سلي. قلت ليه لا. قال لي لا غير هبطو. قلت ليه لا عافاك بغيت نمشي في حالي. قال لي لا علاش انا غير قيسهم. قلت ليه لا بغيت نمشي في حالي. نط بغيت نمشي في حالي ويطرم عليا. طرم عليا بقى كيعنقني كيبوسني. هو كبر مني، ضغط عليا، غتكون عنده ديك 35 عام وانا كنت 11 عام يعني صغير. كنقول لي طلق مني راه غنبقى نغوش غيسمعونا الجيران. قال لي لا ما تخافش. قلت ليه لا بغيت نمشي في حالي كنرغبو. ايوب كذلك تم الاعتداء عليه من طرف المدرب ديالو اللي كيشوف فيه وكيعلمو شي حاجه مثلا في الرياضه ولا هذا، ولكن في نفس الوقت تم الاعتداء عليه من طرف المدرب. غياب التربيه في البرامج الدراسيه يؤدي حتى الى ظهور الظاهره بحد ذاتها في المدارس نفسها او في المؤسسات التعليميه.
فكما لاحظنا اخيرا هناك بروز نوع جديد من العلاقات المنظمه لاشكال العنف الجنسي ضد الاطفال، ما يسمى بالقواده او الوساطه التي ينظمها او تنظم بشكل يعني ان ريزو وسط المؤسسات التعليميه من اجل اصطياد الاطفال الذي سيكون عرضه للاعتداء الجنسي او الاستغلال الجنسي. بنتي شاب 18 عام. انا كنت طفله في 14 عام، كنت استغليت من واحد الصديق مقرب للاب ديالي. كنا دايرين فيه الثقه الكامله، كان كيجي عندنا حتى للدار، يبقى جالس معنا بارفوا كاع يبات معنا. من بعد وليت كنحس براسي شويه فشي شكل معاه، ولا تيتقرب مني، تيبغي يشد فيا، تيبغي يبوسني بزاز، شحال من حاجه يبغي يديرها معايا. كان بابا كيسافر تيبقى يقول لنا يجي عندكم، يبقى يعطيكم داكشي اللي يبقى يخصكم. واحد لو سوار جا عندنا بالليل تيدق، انا خفت منه حيت كنت حاسه كلكو شوز بيزار. دق عليا ما بغيتش نحليه، عيط لي بابا قال لي حلي ضروري سيدي يعطيكم شي حاجه. حليت ليه ديك الدخله اللي دخل عطاني، قلت لي انا صافي باي باي غادي بسلامه تصبح على خير. بغى يدفع الباب، دفع عليا، دخل هو يطاكيني مع واحد الحيط، قال لي بوسيني باش نمشي. قلت لي انا لا ما بغيتش. قال لي غادي تبوسيني، غادي يجي باباك نقول ليه راه كنلقاك في الزنقه بالليل وكديري. قلت لي انا ما كنديرش، ولا باش يجي بابا قولها لي ما سوقيش. ديك الساعه ما كنتش عارفه، انا قلت راه بابا غادي يتيق بنته، احسن لي ما يتيق، واخا هو اجي كبر مني غادي يتيق بنته. ما درت لي والو، قال لي واخا عقلي فيها. ديك اختي كانت ناعسه عندي، اختي صغر مني، خرجات لقاتو بحال هكا شاد فيا بالعاني، هو يصرفقني. قال لي اش كنتي كديري في الزنقه بالليل؟ وانا تقول لي اختي مالك؟ قلت لها والو، راه غير والو. بقيت انا مصدومه تنشوف فيه، ويقول لي واخا تيجي باباك. خرج خلاني، بقيت بيت داك الليل كله كنبكي، كنعيط لبابا، بابا عافاك جي راه توحشناك وكلشي. يقول لي واخا دابا نجيك ما خصكم والو، تنقول ليه لا باش ما نبرزطوش هو في خدمته. تيبقى شاك جوغ كيجي عندنا هذاك تيبغي يتحرش بيا، يلصقني فيه، يدير ليا فعلي ليا بالزمني. انا كنت صافي تعقدت واحد الوقيته، مبقيتش شحال نجلس في ديك الدار. كان اون فوا تيجي تندرس انا في السطح، تيتم يتبعني السطح، اي بلاصه مشيت لها خصو يتبعني ليها. الحاله ديال شهد انه كاين واحد المشكل اللي عائلي، والمساله الثانيه هو الصديق ديال الاب هو اللي قام بالاعتداء الجنسي على شهد. هادو حالات اللي كاينه كثيره، واللي للاسف كتبقى طابو، وما كتقدرش العائله ملي كتعرف الخبر، ولا داك الطفل كيكون محكوم بالخوف، ما كيقدرش يبلغ على ان هذاك السيد اللي كيحترموا باه، ولا كيشوف باه كيهضر معاه، ولا كيخرج معاه للقهوه، ولا كيدير معاه، ما كيقدرش يبلغ ويقول انه هذاك الصاحب باه اعتدى عليا ولا اغتصبني، الا الحالات اللي كيتم اكتشافها، وغالبا ما كتكون عن محض الصدفه. اعتقد ان هناك الان مشكل اخر، وهو مشكل الصمت. فالعديد من العائلات واقارب الضحايا يحبذون الصمت. لماذا؟ لان مخافه العار، مخافه الجيران يتكلمون عن الطفل وعن عائلته. فهذه الاشكال من الصمت لا تمكن من ايصال ملفات شكايات الى القضاء من جهه او الشرطه من جهه اخرى، او حتى هيئات المجتمع المدني المتعلقه او التي تدافع عن اطفال عرضه للاغتصاب. وهذا شكل اخر من اشكال للاسف ضعف هذه المؤسسات والهيئات المجتمع المدني نفسها المتعلقه بالدفاع عن الاطفال، يشكل ايضا يعني مشكل اخر عويص مما يسهل امكانيه اعاده انتاج هذه الظاهره. الأرقام المذكورة من خلال هذه الدراسات تكشف عن خطورة ظاهرة العنف الجنسي ضد الأطفال الذي لا زال يعتبر من الطابوهات، خاصة لدى عائلات الأطفال ضحايا العنف الجنسي. تتابع بقلق يعني ظاهرة الاستغلال الجنسي للأطفال، وكان آخرها 11 طفل ما يسمى بالفرنسي بمراكش. للأسف الشديد تسجلوا غياب خطة وطنية للدولة المغربية لمحاربة هذه الظاهرة هذه. أولا على مستوى القضاء المغربي كاين هناك واحد التساهل يعني مخيف، لأن جرائم بحال هذه يعني في العالم كله تكون العقوبات هي القصوى، وفي القضاء المغربي تسجل عقوبات يعني ممكن تسميها يعني عقوبات خفيفة نظرا للجريمة اللي يصير الطفل المغربي في هذه الولاية هذه.
من طبيعة الحال الحركة الجمعوية ماشي دورها غير أنها تندد أو أنها تبقى تحتج. مطلوب منا كذلك هي المصاحبة ديال هاد الأطفال هادو بواسطة أنشطة، بواسطة دمجهم في مراكز التأهيل النفسي. ما كيقدروش يبلغوا على الحالات اللي تعرضوا لها، مثلا سواء كان غير مجرد تحرش ولا كان اغتصاب ولا كان استغلال جنسي. يعني هذاك كاين اشخاص اللي كيتم الاستغلال ديالهم بشكل دوري وهادو كيسكتوا. الرابط بيناتهم هادو كاملين كيكون الخوف وكيكون حاجه اخرى هي ديال حتى العائله ملي كتعرف ولا الاقارب ملي كيعرفوا كيعتبروا هذه مساله طابو وما خصهاش تخرج على اطار العائله وما خصهاش تعرف، لانه بحال اللي كتجيب الحشومه ولا العار ولا هذا العائله. ولكن للاسف ملي كنجيو للناحيه القانونيه وشكون اللي كيحرك مثلا الشكايه ما الى تعرفات مثلا ملي كيمشيو الناس يتصلوا بجمعيات ولا كيتصلوا مباشره بالشرطه ولا بالدرك كيتم التحريك ديال الشكايه. ولكن الا كانت العائله ما دارت رد فعل وهذاك الطفل اللي قاصر ما كيعرفش الحقوق ديالو، ما كيعرفش كيفاش يجيب الحقوق ديالو اللي يدافع على راسو، كيبقى هذا الطفل عرضه يا اما للاغتصاب من طرف نفس الشخص وكيبقى يتمارس عليه وكيسكت وما كيقول حتى شي واحد شي حاجه، يا اما كيبقى كيتغتصب وكيسكت وكيحمل الجراح ديالو معاه اللي صعيب من الناحيه النفسيه. خصوصا عندنا في البلاد ما كايناش واحد هذوك الاطفال اللي كيتعرضوا للاغتصاب ما كتكونش عندهم واحد المواكبه نفسيه وما كيكونش عندهم واحد العلاج مجاني يعني نفسي يمشيو يديروه بشكل مجاني، كيبداو هازين الجراح ديالهم معاهم واللي يمكن تاثر عليهم حياتهم كامله وكيمكن ما يتبعوش الدراسه ديالهم مزيان، كيمكن ما كينعزلوا على المجتمع، كيمكن يدخلوا في واحد هذا ديال الانكماش على الذات واللي ما صعيب علينا نعالجوه من بعد. بالنسبه للناحيه القانونيه، بالنسبه للقانون حتى القانون ولا القضاء مازال ما العقوبه ما غير كافيه، لان ملي كنشوفوا حالات ديال اغتصاب الاطفال مثلا كاين احكام ديال 6 شهور ديال السجن ولا كاين احكام ديال سنه ما كتكونش كافيه ولا رادعه لهذاك المغتصب ولا لهذاك السيد اللي كيستغل ذاك الطفله ولا ذاك الطفل وكيخلي عليه اثار ماديه ونفسيه كيحملها معاه حياته كامله. Toujours est-il c'est que le profil de ces enfants, la violence touche tous les enfants dans tous les milieux. Personne ne peut être épargné, aucun milieu ne peut prétendre à être vraiment le milieu protecteur par excellence où l'enfant pourra être indemne des violences sexuelles. Ça veut dire ça peut avoir lieu dans la famille, dans la rue, à l'école, les milieux de loisirs, les centres de protection de l'enfance, les milieux privatifs de liberté, peu importe. Là où il y a des enfants, la plupart du temps, il n'y a pas de lien. D'après les statistiques, je le dis toujours, d'après les données dont on dispose, il n'y a pas forcément de lien de parenté, mais il y a un lien de confiance parce que la plupart du temps, c'est une personne que l'enfant connaît. Au niveau des réponses, beaucoup de choses ont été faites par la justice, par le ministère de la Santé, par la police. Il y a des cellules d'accueil pour les enfants victimes de violences, des cellules intégrées de prise en charge des femmes et des enfants près des hôpitaux. Il y a des cellules d'accueil également au niveau de la police, le recours à des psychologues et tout ce qui s'ensuit. Ça veut dire qu'il y a beaucoup de choses qui ont été faites. Il y a un volet sur lequel il faut absolument investir, c'est la prévention. C'est la prévention, c'est la prévention. Qu'est-ce qui se fait pour ces enfants au Maroc? Et encore malheureusement, c'est surtout les associations qui travaillent beaucoup dans ce domaine, à les identifier, à les détecter, à essayer de les prendre en charge, à les suivre, à les défendre juridiquement. Actuellement, au Maroc, il y a un projet de politique publique intégrée de protection de l'enfance qui inclut la protection de ces enfants contre toutes les formes de violence, y compris la violence sexuelle. Et on espère de tout cœur que cette politique cadre qui vient d'être amendée au gouvernement soit traduite en action. Parce que juste, je veux rappeler que quand un enfant est victime de violence, quand il a été abusé sexuellement, il est marqué à vie.
et que le grand problème pour ces enfants, c'est la réhabilitation. Le grand problème pour ces enfants, c'est la réinsertion. Et un autre point que je voulais soulever, qui me semble aussi important, c'est quand on parle d'exploitation sexuelle dans la prostitution. Les juges, malheureusement encore à l'époque, actuellement, ils considèrent quand ils voient une jeune fille ou un garçon qui a 16 ans et plus, qui est victime d'exploitation sexuelle dans la prostitution ou la pornographie, ils le considèrent comme coupable et non pas comme victime. Or, en fonction des conventions que le Maroc a ratifiées, l'exploitation sexuelle des enfants de moins de 18 ans est un crime qui doit être puni et sanctionné lourdement. Un autre point qui est un handicap au Maroc, c'est aussi l'accès à la justice. Les enfants victimes ont du mal à accéder à la justice. Et même quand ils accèdent à la justice, faire la preuve n'est pas facile et les sanctions, et vous avez dû le voir dans beaucoup de reportages et de beaucoup d'actions qui ont été menées et reportées par la presse, les sanctions ne sont souvent pas lourdes et beaucoup d'exploitants sexuels restent impunis. Un autre manque qui me semble important, c'est qu'on parle très peu au Maroc de l'exploitation sexuelle en ligne qui fait des ravages dans le monde. Et je vous rappelle que l'exploitation sexuelle en ligne à travers les sollicitations sur smartphone, sur Internet, est un crime mondial. C'est une industrie qui rapporte des milliards de dollars dans le monde. En tant que rapporteur spécial sur la vente d'enfants, la prostitution et la pornographie mettant en scène des enfants, une fonction que j'ai exercée pendant 6 ans et que je viens de finir, et je peux vous dire que ce crime est très difficile réellement à contrer et qu'il est en train de prendre une exponentielle croissance dans le monde entier et que malheureusement au Maroc, on est encore très timide à ce sujet. Et je voulais relever un autre point, c'est aussi les tabous et les normes sociales. Chouma, il est très difficile pour ces enfants dans le contexte de dire qu'on a été violé ou qu'on a été exploité sexuellement parce qu'il y a le regard des autres et le regard du voisin. Et souvent, on considère l'enfant, on lui demande de se taire, de ne pas le dire, que ça va passer. Et c'est franchement, pour moi, ce qui est important, et pour avoir suivi des enfants victimes d'exploitation sexuelle, d'inceste, de viol par leurs enseignants, de viol par leurs voisins, ce qui me dérange le plus, effectivement, c'est qu'on ne tienne pas assez compte des impacts sur ces enfants, des impacts sociaux, des impacts physiques, des impacts sexuels, des impacts aussi sur le plan mental. Et tous ces impacts ne sont pas pris en compte. Une prise en charge d'un enfant qui a été victime demande beaucoup de temps. Ça, c'est un point. Un autre point aussi, c'est la prévention. Et la prévention, c'est aussi effectivement une justice lourde qui sanctionne ces exploitants et ces violeurs, mais aussi des droits accessibles à ces enfants, des mécanismes, où un enfant, quand il a un problème, il peut appeler, qui garantissent sa confidentialité et sa protection, et aussi des normes sociales et une société ouverte, open mind, qui ne doit pas tolérer la violence sexuelle. أنا سميتي سفيان من المغرب وحارب العنف الجنسي ضد الأطفال. Je m'oppose fermement à la violence sexuelle faite aux enfants. Je dénonce la violence sexuelle envers les enfants. Je suis contre la violence sexuelle faite envers les enfants du monde entier. Selon moi, la violence faite aux enfants, c'est inacceptable. Je suis contre la violence sexuelle contre les enfants. Je m'oppose fermement à la violence sexuelle faite aux enfants. La violence est interdite sous toutes ses formes dans tous les pays. Je dénonce la violence sexuelle faite envers les enfants. Je dénonce le tabou entourant la violence envers les enfants. La violence sexuelle à l'égard des enfants, c'est un crime. Je suis contre la violence sexuelle faite aux enfants.